منقولة، رسالة فخر، رسالة ذخر ما تنعاب إلى أعظم رجل بالكون، مرسولة لعبد الله عريب الساس والأنساب أبو متعب. العبد الله عريب الساس والأنساب أبو متعب، بشوش الوجه وجزوله، ننام ولا ينام الذيب بالمرقاب، يفكر في سعادة شعب وحلوله، إمام المسلمين القارئين كتاب، زعيم الكون قائد عرضه وطوله، أبو متعب تغيب وحبكم ما غاب، على عرش اللي يحبونك وفا وإخلاص، محمولة ملك المجد يا وجه الخير للأصحاب، يا خادم للحرم والدين وعدوله، جعلت الشعب لحمه بل ولا ينهاب، لأن المعجزة تاريخ آل سعود مجمول السعودية، يعز وولاب للأشناب، يا فرسان الوغى وبالفعل مشمول السعودية، غرام الخلق والخطاب مثل بنت تصح النايم حجولة، السعودية بلاد الشرع والألباب، وعلى سنة نبينا وخاتم رسوله، لأن حكامها ما صكوا الأبواب، هل العوجة يا آل سعود مدلولة، ونسناد زعيم الكون والأرتاب، شعوب الأرض بالصنديد مذهولة، أبو متعب يا صوت الحق والمحراب، بصدر أعداك ويا ذي أعداك مشلولة، يا والدنا وتباشير الفرح والطياب، يا عبد الله السعد والنصر وخيوله، يتفداك الوطن والشعب والأطياب، يا عزوة شعب روحك فيه موصولة، ويا ربي يا عظيم الشان يا وهاب، تمد بعمر عبد الله المليك النادر مثوله، وعسى الله يحفظك بالروحه والاياب، يا شمعة دارنا وظلالها الدولة. السلام عليكم.